واش حنا مكلخين؟ واش حنا جايين من تحت الارض؟ باش اللي دارت هكا كتبغي تضحك على الناس، كدير خرقه فوق راسها وتبقى تصور على الناس. بغيتو تعرفوا علاش بلوكيت انا الحباسه اللي دخلت على الخيانة الزوجية ومشات لسويسرا على الخيانة الزوجيه؟ انا غادي نقول لكم كل شيء بالتدقيق التام. بارطاجيو ال live وطلعوا ال live، اجيو لهنايا. وهاد الهضرة اللي غادي نقول عندي شهود، انا ما تنهضرش من فراغ. كاينين ناس شهود كانوا معانا. امتى غيبدا المشكل؟ المشكل غيبدا النهار اللي مشيت فيه لاكادير. النهار اللي مشيت لاكادير فاش غيبدا المشكل. يلا تجمعوا، بارطاجيو ال live باش نعاود. المهم غيطلع ال live وديك ديالهم موسخه. تكون عندك شي صاحبتك عندها السمعة ديالها موسخه، ما تعاشريش معاها. هاد السيدة درت فيها غير الخير قبل ما تمشي لسويسرا، وانا تندير فيها الخير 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 فيها وفي قبيلتها. مشات لسويسرا، ما صيفطلاش انا الفلوس في سويسرا حيت ما عنديش كيفاش ندير نصيفط ليها، لان داك الراجل ديالها نصاب وشفار، كانوا كيصيفطوا له الناس، كان كيحشي في جيبو وتيمشي يضرب الطاسه والقرطاسه وتيمشي مع البنات ويزاود، داكشي ماشي سوقي فيه. ما صيفط ليهاش، قلت انا داكشي اللي ما صيفط ليهاش في سويسرا غنجمعو، وملي غادي تخرج غادي نعطيه لها cadeau. داكشي اللي درت. ملي خرجات مشيت هزيت راسي ومشيت عندها وكبرت بيها. علاش مشيت كبرت بيها؟ كبرت بيها حيت انا بنت الاصل، حيت انا بنت الخير، وكلكم شاهدين وكلكم شفتوا الفيديو وكلكم شفتوني شنو كنت كندير. هزيت طوموبيلتي ومشيت لعندها وقفت معاها وحاولت نعطيها واحد الصورة اللي ما تستحقاش، لان هي اصلا الماضي ديالو كله موسخ. ماشي مشكل، مشيت عندها وكبرت بها، عطيتها داكشي اللي كتب الله، عطيتها كادويات original، هداكشي كلشي هي بارطاجاتو. من بعد جات بدات تعيط لي، عافاك راه خداو لي تليفوني في الخبره، راه ما عنديش باش ندير كبيسو هذا. نط شريت لها التليفون، قلت لها ما تبارطاجيش. نط هي بغات دير ال buzz وبارطاجاتو، وكلكم شاهدين على هادشي. انا عطيتها التليفون، عطيتها 15000 درهم، زدت من عندها شي حاجة. كلكم راه بفمها كنت كتقول لكم ها الحكومة راه شرات لي التليفون، ماشي مشكل. من بعد جات تتعيط لي، عافاك انت تتخدمي les collabs، عافاك دخليني معاك في les collabs. كنت انا غنطلع لاكادير، كنت غنطلع لاكادير. واحد السيدة كنت درت معاها واحد ال geste زويون، كانت عطاتني واحد story وكنت حطيتها لها ما تخلصش فيها، بغات ترد ليا الجميل، قلبات لي على 5 الخدامي في اكادير. قالت لي راني قلبت لك على 5 الخدامي shooting وجوج صالونات وواحد السيدة كتبيع ال cosmétique وحده كتبيع البخور. بقى هضرت معاها هاد السيدة اللي كانت في سويسرا، عيطت لها في التليفون قلت لها انا راه غنسافر لاكادير وداكشي. قالت لي بغيت نمشي معاك وبغيت نتبوزا معاك ونمشيو، وانا واخا ما نخدمش بالفلوس راه ما كيجيونيش les collabs، الناس بحال اللي مخلوعين مني و واش تقدري تديني معاك؟ قلت لها ماشي مشكل. عيطت لام محمد، ام محمد هي اللي غتطلع معنا دابا، هي غنحاول نعيط ليها نشوفها واش كاينه معنا في ال guest. حيت انا نعيط ليها طلع معنا، هي اللي غادي تاكد كلامي. هاد السيدة كاينه في اكادير، مشينا عندها. ملي مشينا راكم شفتوا كلكم ستوريات انني انا وياها كنا في اكادير. الناس اللي كانوا باغيين يخدموا معانا سمعوها بغات تخدم معايا، قال لك لا انا ما حنا ما نخدموش معاها، بغيتي تجي الحكومة بوحدك مرحبا، هذيك ديال الشوهه ما نخدموش معاها. حنا الناس عندنا les projets واكادير شوية الناس محافظين وهذا ما نقدروش نخدموا معاها. انا بقى فيا الحال، طلعت بديت جاتني حقره، قلت للام محمد حشومه عليهم علاش ينقصوا منا، قسما بالله اخوتي الا كذبت عليكم في شي كلمة بغيت يا ربي تشتت ليا لحمي في ال chantier، وانا راكم عارفين اني تنقول غير الحقيقة. حتى السيدة اللي كنت انا وياها دبزنا في رمضان قلت لكم راه دارت الشفط وراها دارت وراه دارت ودارت وقدات la taille، و vraiment تصابت دارت الشفط وقدات la taille وقلتوا لي عندك الحق. هادشي اللي كنقول لكم انا راه تنقول لكم الحقيقة، انا ما كنكذبش. مع ان ديك السيدة اللي وقع لي معاها المشاكل في رمضان صراحة الله انسانه، واخا وقع لي انا وياها المشاكل ولا على الاقل كتبقى انسانه نقية، حتى لو وقع لي انا وياها المشكل انسانه نقية. اما نتيا يا المسخه. هي مرات الديوتي اللي كيصيفطك تبقاي تهضري مع المدعمين في الخاص وتتبداي ديري داكشي ديالك. انت بعدا اخر وحده تهضري على الصورة وعلى السمعة. قال لك حتى يموتوا اللي عرفونا عاد نوليو قياد. انت الماضي ديالك كله موسخ. دابا لان دايرة دريره في الصباح وفي الليل كتبقاي تضربي الطاسه والقرطاسه وما نقولوش راني في ال live باش ما يمشيليش ال live. انت راه عارفه بان داك القرع، داك المسخ الشفار اللي تصفر من الامارات، علاش تصفر من الامارات؟ حيت تلقاوه كيسرق، ونتحداه يطلع وورينا ال passeport ديالو ولا ما كانش عنده الطبعة الحمراء انه خرج من الامارات انه شفار. انا نعتزل السوشيال ميديا ولا يطلع للامارات يتحداني ويطلع للامارات. انا ما تنكذبش اخوتي، كنقول الحقيقة. وهي كنتحداها الا ما كانت تشدات على الخيانة الزوجية طلعت قابحني. انا نوريك جبتيني، انا غنوريك. كنت ساكته، كل وحده شدات تيقارها، عطيتك block ما صلحيتيليش، شديت تيقاري. اختي بغيتيني نبقاو مالي ولدتك ونسيتك؟ ما ولدتكش ونسيتك، صحة نبقى انا وياك خطيبي؟ الا ما عليناش. السيدة ملي مشينا لاكادير الناس ما بغاوهاش تخدم، جلست 24 ساعة. الغدا ديالو قالت لك انا نمشي بحالتي حيتاش ما كاينش الخدمة. كان كيسرق الحوايج. شنو كان كيسرق؟ كان كيسرق الحوايج في السطوحه، كيسرق les marques، كيسرق بزاف د الحوايج كيمشي يبيعهم. هاد القصة كلشي عارفها. القرع اللي تياكل من عرق العيالات. انا اللي كتقول راجلها من هولندا، ياك بفمك بعدا راجلي من هولندا. انا ما ديش شمكار بحالك مسق كيجيب ليا الجوانات بالليل. انا دي راجل نقي وعمرني ما دخلت حياتي الشخصية في السوشيال ميديا. واخا ندير اللي درت كتبقى حياتي الشخصية ما كتعرفوا عليها والو. انا ماشي بحالك ولا بحال ديك المسخه د مرتك، النهار وما طال وهي كدير الافلام من قبل ما تدخل لسويسرا وهي كدير الافلام، هي تعرات هي طلعت هي. انا الا حطيت كنحط اخبار، راه الناس اللي باغيين داكشي كيخلصوني عليه بالفلوس باش نحطهم. اما انتي اللي دابا جاية دايرة خرقه في الصباح، حتى الصلاة ما كتصليهاش وتضربي في الليل، راكي عارفه شنو كديري. ونتحداك سيري ديري التحاليل، دير انا التحاليل وانت ديري التحاليل ونشوفوا فينا شكون اللي كيتعاطى. انا كنعطيك تحدي من هاد ال live كنعطيك تحدي، انا وياك نمشيو لشي مختبر ونديروا التحاليل الدم ديالنا ونشوفوا شكون اللي كيتعاطى المخدرات وشكون اللي ما كيتعاطاش. المهم ما عليناش خوتي. هاد السيدة مني مشينا لاكادير الناس ما بغاوهاش، رجعت بحالتها. انا بقيت في اكادير خدمت، جاب لي الله الخدامي، درت shooting مع نقافه، درت بزاف د الخدامي. السيدة بدات محكوكه مني، بدات محكوكه ما تسرطاتش ليها. من تما وهي كدير ليا. وصلتني واحد l'appel من عند واحد الناس كيعرفوها هي وكيعرفوني انا، واحد الناس من طنجه، وهذوك الناس سجلوها تتقول ليهم ايوا انا ملي خرجت وشتها كتبان بوجهها، ما عرفتش انا هذيك علاش بانت بوجهها، علاش كيعطيوها الناس قيمه، علاش كيجيبوها للافتتاحات، وعلاش كتهضر فيا. خوتي ملي سمعت انا ديك الهضرة ومع الناس اللي عطاوني داك l'appel قالوا لي، حلفوني قبل، قالوا لي هاد l'appel ما تخرج، قلت لهم صافي. شديتها حطيتها سطله بلا تقرقيب، بلوكيتها، ما بقات بيناتي بيناتها حتى شي صله. يعني فضينا. ملي فضينا الامور، السيدة السم خاصها ضروري توسخ لي الصورة ديالي. انت ما توسخليش الصورة ديالي، حيت انا الصورة ديالي انا ما غيهمنيش جوج les commentaires يجيو يقولوا ولا ثلاثة ديك. انا كتهمني راسي اش كنسوى، انا الثقة في راسي وعارفه راسي اش كنسوى. وانت اللي كتقولي، قالت لكم اخوتي نهضروا في واحد النقطه، قالت لكم درت story، قالت لكم كتصيفط لراجلي ب faux compte تصاوري عريانه. بعد اول حاجة هذاك ماشي راجل، هذاك ماشي راجل. انا الراجل اللي يجيب مرته ويحطها هنايا ويخليها كدير كبيسو وكدير داكشي ديالها، هذاك كنسميه ماشي راجل. ثاني حاجة قلتي انا ب faux compte صيفط لراجلك تصاور. راجلك لو كان راجل غيمشي يطبي غير سميتك في جوجل، في الفيسبوك، في اليوتيوب، في الانستغرام، غيطلع على الخيخ. الخيخ كتعرفي اسمك انتيا كله عبارة عن خيخ. راجلك غيتسناني انا غنجي نهز التصاور، انا مساليالك، انا مسالك ولا غير نتيا مات لك الحوت، شتي حتى واحد ما كيتسوق لك، بديتي ديري في الافلام، ديري دريره، ديري هادي، ديري هادي، حتى واحد ما كبروك ما حاشاه لك. قلتي شنو غندير؟ غنطلع على الموجه ديال الحكومه. لا. ما غاديش تطلع عليه، حيت انا قال لك اللي فاتك بليلة فاتك بحيله، وانا كبر منك، وانا اللي كنت كنوريكي اش دير وكنوريك اش ديري وكنردك للطريق. فاش كنشوفك باغا تخرجي الطريق تنقول لك اجي خدمي نقية ديري، ولكن اللي فيه شي vice راه فيه داك ال vice. المهم قالت لك انا درت faux compte ومشيت وصيفطت لراجلها تصاورها. الا كان اللي كيهضر حمق، اللي كيسمع كيكون بعقله. انت اصلا سميتك غنطبيها دابا في جوجل غيطلع لي الشوهه. انت سميتك كنزيدو حداها نقيطه الشوهه، سميتك حداها نقيطه الشوهه. يعني في اليوتيوب، في الفيسبوك، في الانستغرام، في التيك توك، معروفة معروفة. علاش مشيتي لسويسرا؟ المغرب كامل كيعرف. الناس المغاربة الناس طيبين كيتعاطفوا، ملي شافوك بقيتي كتحسني من راسك كيتعاونوا معاك، وانا كنأيدهم على هذا الشيء. انا ماشي ضد المغاربة انهم يتعاطفوا معاك، ولكن نتيا منافقه، وانا عارفك منافقه. والنهار فاش مشينا لاكادير راكي شتي راسك شنو كديري. انا ما غنقول لك شنو كديري، ولكن نتيا راكي عارفه راسك اش كديري. وانا قلت لك كنتحداك نديرو انا وياك التحاليل، نمشيو انا وياك لاي laboratoire ونديرو التحاليل جوج شكون اللي كيتعاطى. ما عليناش. قالت لك انا مساليه قبي ما عندي ما ندير، غندخل عند راجله زعما حيت شي راجل مهم، شي همه وشان، شي كادر في الدولة، شي واحد اللي الفلوس هو غادي هو الفلوس كتشرشر منه، شي واحد اللي همه وشان، اللي شاري لها البورش، شاري لها الفيلات وال diamant. هذاك انا غندخل ونمشي. راجلك راه غير سعاي وشفار، راه مصفر من الامارات. اش غادي نهضر؟ انت اصلا طاح الحك وصبغطاه، انا نزيد ندور معاه باش يخليك معاه. اش غادي نفرقك انت وراجلك؟ واش من نيتك؟ واش من نيتك؟ تيقتي راسك، تيقتي راسك الدفتر الواسخ. وانا غنوقف لها عند الدار واللي سميتك مرا وولدوك الرجال، وانا كنتحدى قدام هاد 4000 د الناس اللي كيتفرجوا فينا، اجي وقفي لي عند دارنا، حيت راكي انت نيت شمكاره وموالفه كتوقفي للناس على ديورهم. اجي وقفي على داري، ديك الساعات غادي نوريك. وفوق هادشي كامل النهار وما طال وهي كدور ليا بجنابي. بعدا حاجة وحده اللي غنحيي عليها ديك السيدة اللي دابست معاها في رمضان، مشيتي تعيطي لها في التليفون بغيتي ديري معاها اليد وقمعاتك، الله يعطيها الصحة. انا راني جيت نهضر، جيت نقول، وهي تقول لك اختي انا ما تدخليش معايا في داك الباب. هذيك السيدة قسما بالله اللي كنهز لها التحية من هنايا، برافو عليها، ان عاقت بك وقمعاتك واحد القمعه عالمية. ساليتي من السيدة دزتي عند بسمه صاحبتي، مشيتي عند بسمه كتعيطي لها كذا. نسميك مراة وولدوك الرجال، اعتمدي على راسك، اعتمدي. ياك انت يا لاله مشهورة وانت الرقم واحد في المغرب وانت عندك التفاعل، علاش اختي حاطه عليا reel؟ الناس اللي كيكونوا واعرين تيكونوا واعرين بالخدمه، تيكونوا واعرين بالمحتوى، تتكوني واعرة ماشي واعرة تبقاي تنوضي تجبدي الصداع. انت اصلا دون المستوى. شوفي غير معارفي انا وشوفي معارفك انت. انت شكون اللي كيحاجه؟ لا طالع راجله واحد ختنا كتكرا مع القاعات، وانت ومرتك لقيتو القاعات تكراو ليهم وكرهتو. نتوما كتمشيو تلصقوا عند المشاهير وما كيبغيوش يجيبوكم لان الاسم ديالكم مسخ، انتي وراجلك وقبيلتك من A تال Z مسخه. سمعتيني؟ كتقلبي عليا، ها انت غادي تلقايني، غنبقاو انا وياك، انت live انا live، انت live انا live، انت ستوريات انا story، تنشوفوا فيها غتوصل. واللي ما عنده سيدو عنده لله. انت باغا تطلعي عليا، انا ما غاديش تطلعي عليا، حيتاش انا ما كنظلمش. سمعتيني؟ انا ما كنظلمش، انا داخله سوق راسي. بغيتي تجبديني واجي تلقاي. انت داخله لسويسرا على الخيانة الزوجية، وكنتحداك تجيبي الملف ان ما عندكش الخيانة الزوجية. دخلتي خرجتي كتقول اخوتي انا بغيت ندخل سوق راسي. راه اللي فيه شي حاجة راه ما كتزولوش، اللي فيه شي حاجة خوتي ما كتزول. وانا ما عمرك غتقارني بيا، ما عمرك غتقارني بيا، حيت انا واعرة عليك. انا على الاقل حياتي الشخصية ما شاركها الناس، ما كيعرفوني لا مزوجه لا مطلقه لا مدابزه لا مصالحه لا حتى شي حاجة. انا حياتي الشخصية خليها هكا bloque. انا ما كنقيش نعيق على الناس ماشي من هنا ومن هنا. انا كنخدم، انا عندي الانستغرام كنخدم به، فهمتيني؟ بلا ما تبقاي كطيري وتبغي تباني واعرة. وانا راني دايرة الدري اللي كيدير شي. انت نقول لك واحد الهضرة، غنعطيك واحد الخلاصة. شي انت ديري ماشي غير خرقه فوق راسك، ديري البرقع. كتعرفي البرقع؟ عمرك غتمسحي الماضي ديالك. الماضي ديالك مسخ، كله مسخ. والناس والمشاهير في المغرب عمر شي واحد غيفكر يجيبك، وعمر شي واحد غيبغي يتافيشا معاك. وحتى هادوك اللي انا حطيتهم في سله المهملات، اللي الخبر في راسك، اللي بالقصة واللي بالشعر ها واللي ما غيتافيشاوش معاك. ولا تافيشاو معاك غيقلبوا راسهم. وانا نبغيهم يتافيشاو معاك، نبغيهم يتافيشاو معاك، فهمتيني؟ يعني ها بلا ما كطيري. دابا غنشوفوا ام محمد طلع معانا باش غادي تسمعوا. 90 دوزتيها ليا لحسابي ودوزتها لك انا وخديتيها. هادي نسيتيها ياكي، نسيتي هادي، نسيتي كلشي الخير اللي درتو معاك. وانا نحط الخير اللي درتو معاك، وانا نحط يا la page من قبل ما تمشي لسويسرا. يا la page انا مشيت معاها بالخير ووقفت معاها، وكان كيطير لها ال compte الانستغرام ديالها، وكنخلص ونردو لها. انا كنخلص الفلوس وكنردو لها. كان كيطيروا لها اليوتيوب وانا كنردو لها. خلات ليا اليوتيوب ديالها ملي مشات لسويسرا، حافظت لها عليه، طار لها ال compte منين مشات لسويسرا رديتو لها، حتى رجعت رديت لها الكونطات ديالها كلهم. اقسم بجلاله الرحمن هاد السيدة حقارة باغا دير عليا رباطيه باش تهبطني انا. انا ما غتهبطينيش حيت انا معايا رضات الوالدين. شي انا يبقى معايا غير واحد كيثق فيا، وحسن من 1000 ما كيثيقوش فيا. سمعتيني؟ راجل وبالشلاغم ما غتعاطاش مع مرا. اللي مشيتي لتركيا، ها عقلتي النهار اللي مشيتي لتركيا انت وياه مخبعين في الديار، فاش مشيتي لعند طالوني يدير لك الصدر وما دارولكش. علاش ما دارلكش مثلا طالوني الصدر؟ ها ما دارولكش حيتاش لقاك حامله. كاينه ولا ما كايناش؟ هادشي كامل نسيتيه، نسيتي هادشي كامل. جينا تضربي فيا انا لالاك، انا لالاك وتاج راسك. انا ما عريت مؤهلات، ما طلعت كندير شوها. انا كنحط اخبار، كنحط، ولكن مني كنبان نقية، كنبان بالتكاشط، كنبان هكا كنشعل. انا ماشي بحالك مقلقة ولا كنقي النهار وما طار كبيسو نهضر مع الدائمين في الخاص. انا ملي شفتك في اكادير بديك الحالة وتهضري مع الرجال خليني ساكته. انا ما غاديش نزيد نخرج، ولكن ورب وجلاله الله اقسم لك بالله ورب الكعبة وتزيدي معايا يا حتى غنزيد نزيد انا وياك فيه. وانا راه عندي الدليل، انا عندي الدليل، ما كنهضرش من فراغ. جي انا تبغي انا تهبطيني.